بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. هذا عمر بن الخطاب رجل لا يحب الباطل إن الشيطان ليخاف منك يا عمر. الشيطان يفر من ظل عمر. شياطين الجن والإنس قد فروا من عمر. المدد المدد يا عمر يا عمر يا عمر. يا رب نوح ويا رب ميكائيل يا رب عمر. يا صاحب النبي ويا مراد خير البشر. يا خليفة الرسول ويا نائب أبي بكر وبرعبك تمزق قلوب الكفار. يا صاحب السيف وعزة الإسلام وبجلالك زلزلت حصون الأشرار وبهيبتك سقط حمل نساء الأعداء. يا قاهرا على عدو الأبتر. يا صاحب الجلال يا قاطع السحر. يا دافع البلاء ويا رافع الشر. يا والي الخلائق عدوك في السقر. يا صاحب القهر والغضب الأظهر وبهيبتك وجلالك يا عمر يا عمر يا عمر. المدد المدد يا عمر يا عمر يا عمر. المدد المدد يا عمر يا عمر يا عمر.